Bonjour mes chers économistes, j'espère que vous allez très bien aujourd'hui. Donc ce que je vais présenter aujourd'hui واحد l'exemple يعني واحد تقريبا une petite application باش تحاولوا انكم تشوفوا فيها غادي تعرفوا فيها لو طابلو يعني كيفاش داير لو طابلو ديال لو سي بي سي كيفاش كيدير كيفاش كنرسموه نورمالمون غالبا يعني في لي زيكزارسيس لا بلوبار ديال لي زيكزارسيس كيكون لو طابلو ديجا مرسوم وغادي نشوفوا فيه جوست اون بتيت ابليكاسيون بور éclaircir bien sûr les choses وباش تفهموا اكثر يعني نوضحوا اكثر لو سي بي سي يعني من هاد لابليكاسيون ان شاء الله غادي تفهموا لو سي بي سي وابخي ان شاء الله غنديروا دي زيكزارسيس يعني بلو كومبليكي باش تحاولوا تفهموا اكثر داكوغ alors on commence par واحد l'exemple. Donc voilà, on a tiré les renseignements suivants des documents comptables de l'entreprise s'appelle SGR au 3112N. Alors, يعني قبل ما نبداو هاد l'exemple خاصكم ضروري تحطوا حداكم بلان كونطابل باش تتبعوا معايا en même temps. Alors بالنسبه لو بلان كونطابل دائما في لا كونطابيلتي جينيرال ولا في لا كونطابيلتي اناليتيك يعني à partir d'aujourd'hui خاصكم انكم دائما لو بلان كونطابل يكون قبالتكم يكون حداكم متفقين ونحاولوا اننا نحفظوا فيه بزاف ديال الحوايج باش نبقاو عاقلين عليها. الوغ بالنسبه لو سي بي سي يعني في لو بلان كونطابل ديجا راه كاين في لا باج 48 غادي تشوفوا لا باج 48 غيبان لكم الموديل ديال لو سي بي سي. دونك في لا باج 48 غتشوفوا لو موديل نورمال ديال لو كونت دو برودوي اي شارج. الوغ عندنا في ليكزارسيس شنو هما لي زيليمون دو سي بي سي اللي كاينين. الوغ كيف ما كنشوفوا هنايا اوبس. الوغ عندنا لي زيليمون دو سي بي سي عندنا اشا ريفوندو دو مارشانديز لو مونطون اللي هو 580 الف درهم و 374 لوكاسيون اي شارج لوكاتيف 3000 درهم entretien et réparation 1030 درهم prime d'assurance 3800 درهم rémunération d'intermédiaire et honoraire 12000 dirhams transport 990 frais postaux et frais de télécommunication 2500 dirhams. Alors on continue ici, il y a d'autres choses non. Alors l'impôt et taxes 8270 charges de personnel 76 000, l'intérêt des empreintes et dettes 2000 dirhams, vente de marchandises 738 dirhams, intérêt et produits assimilés 958. D'accord? Alors هنايا عندنا لي زيليمون دو سي بي سي. دابا اللي مطلوب منا اننا نديرو ليلابوراسيون ديال لو كونت دو برودوي اي شارج سا فو دير لو سي بي سي في لا دات ولا في ليكزارسيس 3112 ان. الوغ اشنو قلنا حنايا نحاولوا نعاودوا نديروا واحد الغابيل. قلنا بان في لا فان ديكزارسيس غالبا كيكون في 31 شهر 12 في اي سنه في النهايه ديال السنه كيكون هذاك هو كنسميوه تما فين يعني هذاك لا دات اللي كنديروا فيها لي زيتا دو سينتيز كنديروا لو بيلان كنديروا لو سي بي سي كنرسموا فيها كنصاوبوا فيها ليتا دو سولد دو جيستيون كنديروا فيها لو طابلو دو فينانسمون اي ليتا دي انفورماسيون كومبليمونتير ليتيك متفقين. الوغ نشوفوا حنايا واحد ليكزامبل ديال هاد لونتربريز كيفاش كنرسموا لو سي بي سي ولا لو طابلو ديال لو سي بي سي. الوغ فوالا لو طابلو دو سي بي سي هو هذا. نعطيكم جوست هاد الموديل وانتوما شوفوا قبالتكم الموديل اللي كاين في لو بلان كونطابل. دونك سي لا ميم شوز غالبا كيعطيو بحال هاد الشكل. الوغ فوالا لو طابلو عندنا لي زيليمون ياك وعندنا البروت يعني باقي ما حسبناش يعني افون لامبو قبل ما كنخلصوا الضريبه متفقين. الوغ اول حاجه كتكون عندي في لي زيليمون يعني اول حاجه كنبداو بها كنبداو بالبرودوي ديكسبلواتاسيون متفقين. كنبداو بالبرودوي ديكسبلواتاسيون. بالنسبه للبرودوي ديكسبلواتاسيون كنقدروا نلقاو اول حاجه اللي هي فونت دو مارشانديز. داكوغ شفتوها معايا ولا لا؟ دونك عندي فونت دو مارشانديز. بالنسبه لفونت دو مارشانديز شحال المونطون اللي عندي في فونت دو مارشانديز نرجعوا ليكزارسيس. دونك غنرجع ليكزارسيس. دونك شنو عطاوني في فونت دو مارشانديز؟ فوالا فونت دو مارشانديز هي 738 856. الوغ كنجي وكنكتبها هنا كنكتبها قبالت فونت دو مارشانديز. من بعد كنكمل كنشوف واش عندي فونت دو بيان اي سيرفيس برودويت. فونت دو بيان اي سيرفيس برودويت كنقلب لي زيليمون ديالي ما كايناش. دونك ما غادي ندير والو غنخلي هذيك الخانه غادي نخليها لاكاز غنخليها خاويه.
متفقين؟ الوغ دونك فوالا شنو عندي في البرودوي ديكسبلوطاسيون؟ عندي غير فونت دو مارشانديز. متفقين؟ الوغ غنكملوا دابا شارج ديكسبلوطاسيون. الوغ بالنسبه كتشوفوا هنايا بان في البلان كونطابل عندنا فارياسيون دو ستوك دو برودوي، عندنا لي موبيليزاسيون، داكشي ما عندناش في هذا ليكزارسيس دونك ما غنديروهمش، ما نكتبوهمش، سي با لا بين. متفقين؟ نكملوا شارج ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون اول حاجه كنلقاها هي اشا ريفوندو دو مارشانديز. داكوغ؟ كنلقى اشا ريفوندو دو مارشانديز، يعني لي مارشانديز اللي غنشريهم وغنعاود فيهم البيع. متفقين؟ الوغ بالنسبه لاشا ريفوندو دو مارشانديز غنشوفوا هنايا في لي زيليمون واش عندي. فوالا عندي هي هذه 580,374 درهم. متفقين؟ دونك فوالا غنكتبوها هنايا 580,374 الف درهم هي هذه. سي بون؟ فوالا نشوفوا اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور واش كاينه في لي زيليمون ولا لا. الوغ دونك هنايا كنلاحظوا بانها ما كايناش، دونك سي با لا بين ما غنكتبوهاش، غنخليو لا كاس خاويه. نشوفوا اوترو شارج اكسترن ولا فوالا اوترو شارج اكسترن. دونك كاينه عندي هنايا في لي زيليمون غنشوفها. دونك فوالا اوترو شارج بلاتي. دونك فوالا اوترو شارج اكسترن هي شناهي؟ هذا ردوا معايا البال. دونك هنايا عندي 23,320. غنشوفوا هنايا اوترو شارج اكسترن هما شنو هما؟ هو لوكاسيون وشارج لوكاتيف هي هذه. دونك اوترو شارج اكسترن عندك 3000 درهم ياك، غنزيد عليها entretien et réparation اللي هي 1030 درهم، غنزيد عليها rémunération d'intermédiaire 12,000 درهم، وغتعطيني 23,000 درهم و غنكتبوها هنايا ديجا. فوالا 23,000 درهم و 320. لامبو اي تاكس غنشوفوا لامبو اي تاكس ها هو 8270. سي بون؟ ها هي 8270. فوالا غادي نرجعوا لهنا وغنكتبوا 8270. الشارج دو بيرسونيل عندك 76,000 درهم. دونك نقلب على الشارج دو بيرسونيل. فين هي الشارج دو بيرسونيل؟ فوالا هي هذه 76,000 درهم. دونك هادو كلهم سو سون دي شارج ديكسبلوطاسيون، يعني عندهم علاقه بالاكسبلوطاسيون ديال لونتربريز، بالاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز. الوغ من بعد فاش كنسالي، الوغ ردوا معايا لي كولور، هاد الغوج وهاد الجون بلا ما تشوفوا دابا حتى نقول لكم شنو كيفاش لو كالكول غادي يكون. الوغ دونك جينا لهنايا كملنا حنا شارج دو بيرسونيل. فوالا سالينا. دونك غالبا كيكون بعد ما عندنا شارج دو بيرسونيل، اوتر شارج ديكسبلوطاسيون، دوتاسيون ديكسبلوطاسيون، بما انه ما كاينش في هذا ليكزارسيس دونك هنايا ما درناهمش. دونك درنا غير شارج دو بيرسونيل وحبسنا. الوغ نجيو هنايا الريزولطا ديكسبلوطاسيون. بالنسبه للريزولطا ديكسبلوطاسيون اشنو قلنا في الحصه اللي فاتت ولا في الفيديو اللي فات؟ بالنسبه للفيديو اللي فات قلنا بان الريزولطا، الوغ نشوفوا لو كور اللي فات ها هو. عندنا الريزولطا هي لا سوم ديال لي برودوي ناقص لا سوم ديال لي شارج. غنجيو لهنايا وغنشوفوا الريزولطا ديكسبلوطاسيون هي لا سوم ديال برودوي ديكسبلوطاسيون ناقص لا سوم ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون. متفقين ولا لا؟ فهمتوا؟ الوغ بالنسبه لا سوم ديال برودوي ديكسبلوطاسيون هي شحال؟ هي 738 و 856 هي اللي عندنا هنايا. داكوغ هي اللي عندنا هنا 738 856. دونك لا سوم ديال برودوي ديكسبلوطاسيون هي هذه. غنجيو للشارج ديكسبلوطاسيون. شنو هو لا سوم ديال الشارج ديكسبلوطاسيون؟ غنشد هاد 580 و 374، غنزيد عليها 23,320، غنزيد عليها 8,270، غنزيد عليها 76,000 درهم. شحال غادي تعطيني؟ غتعطيني 687 و 964. الوغ دابا انا حسبت لا سوم ديال برودوي ديكسبلوطاسيون وحسبت لا سوم ديال الشارج ديكسبلوطاسيون. اشنو غادي ندير باش نعرف الريزولطا ديكسبلوطاسيون؟ اشنو غادي ندير باش نعرف هاد 50,872؟ غادي 892 باردون. كنشد البرودوي ديكسبلوطاسيون يعني لا سوم ديال لي برودوي اللي هو 738 و 856 ناقص 687 و 964 غيعطيني الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي هي 50,892. C'est bon? Alors j'espère que vous avez bien compris et c'est clair. Alors on passe le produit financier. Alors بالنسبه للبرودوي فينانسي اشنو عندي في لي برودوي فينانسي؟ دونك غالبا كنلقاو دي برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون، غان دو شانج، انتيري اوتر برودوي فينانسي. دونك هذا هو الموديل ديال بلان كونطابل. ولكن حنايا في لو كا ديالنا في هذا ليكزارسيس عندنا انتيري اي اوتر برودوي فينانسي هو اللي عندنا.
دونك هو اللي غنلقاو هنايا في لي زيليمون انتيغي اوتر برودوي فينانسي. دونك فوالا ها هو 958. داكوغ انتيغي اي برودوي اسيميلي. الوغ ردوا معايا البال، ديروا لا ديفيرونس ما بين انتيغي اي برودوي اسيميلي وما بين لي زوطخ انتيغي ديال لي زامبرانت دي زامبرانت اي ديت. الوغ لانتيغي اي برودوي اسيميلي هي لانتيغي انا اللي كنربحها، لونتربريز اللي كتربح هذاك لانتيغي. يعني انا لونتربريز سلفات شي واحد وفاش كيرجع ليها راه كيرجع ليها لي زانتيغي. اما لي زانتيغي دي زامبرانت اي ديت انا اللي مشيت سلفت من لا بنك مثلا، ولا بنك كتاخذ من عندي لانتيغي. هذا هو الفرق ما بين هاد الجوج. داكوغ دونك هذا عباره عن برودوي وهذا عباره عن شارج، سي اون شارج انا اللي كنخلصها، وهذه عباره عن برودوي انا اللي كنشدها. متفقين؟ دونك فوالا. دونك بما انه هنايا عندي برودوي فينانسي دونك غندير 958 ولا صوم ديال برودوي فينانسي هو 958 هو اللي كاين بوحدو. غنكمل لي شارج فينانسي. لي شارج فينانسي هما لي شارج دانتيغي، ولي شارج دانتيغي يلا شفناهم دابا هما لي زانتيغي دي زامبرانت اي ديت. لي شارج يعني انا اللي كنخلص هادوك لي زانتيغي. دونك 2000 درهم. الوغ 2000 درهم كنجي وكنكتبها هنايا فوالا. ها هو لا صوم ديال لي شارج فينانسي هو 2000 درهم. دابا الا بغيت نعرف الريزولطا فينانسي اشنو غندير ندير؟ الوغ في اي ريزولطا كيف ما كانت دائما كنشد لا صوم ديال لي برودوي كنقص منها لي شارج، كنقص منها لا صوم ديال لي شارج. دونك انا بغيت نعرف ريزولطا فينانسي في هاد الحاله شنو غادي ندير؟ غنشد برودوي فينانسي 958 غادي نقص منها لي شارج فينانسي اللي هي 2000 غتعطيني واحد المونطون اللي هو نيجاتيف. دونك هاد المونطون اللي هو ناقص 1042. سي بون ناقص 1042. سي بون. دابا غادي نجيو 7 ريزولطا كورون. اشنو كتعني ريزولطا كورون؟ راه ديجا شفناها في لو كور اللي فات. دونك فوالا ها هي كاينه هنايا. دونك قلنا ريزولطا كورون اشنو كتساوي؟ اولا البرودوي كورون تو سامبلومون قلنا البرودوي كورون كيساوي البرودوي ديكسبلوطاسيون زائد البرودوي فينانسي. الوغ الريزولطا كورون اشنو غتساوي؟ غتساوي ليا الريزولطا ديكسبلوطاسيون زائد الريزولطا فينانسي. متفقين؟ دونك غتساوي ليا الريزولطا ديكسبلوطاسيون زائد الريزولطا فينانسي تعطينا الريزولطا كورون. هادشي اللي غنديرو هنايا. دونك الريزولطا كورون اش كتساوي؟ كتساوي هي هذه كتساوي 50892 يعني 3 ياك زائد 6 زائد الريزولطا فينانسي زائد. وبما ان هنايا عندي ناقص دونك غنديرو ناقص 1042. دونك 50892 ناقص 1042 غتعطيني 49850 هي الريزولطا كورون. الوغ نشوفوا دابا لي برودوي نون كورون اون لي شارج نون كورون. برودوي نون كورون ما عنديش في هاد ليكزارسيس، لي شارج نون كورون ما عنديش في هاد ليكزارسيس. دونك الريزولطا نون كورون غتساوي 0. دابا غنجيو للريزولطا دو ليكزارسيس. الريزولطا دو ليكزارسيس اش غادي تساوي ليا؟ الريزولطا دو ليكزارسيس كتساوي ليا لو ريزولطا كورون اللي ديجا حسبتها اللي هي ريزولطا فينانسي زائد ريزولطا ديكسبلوطاسيون زائد ريزولطا نون كورون اللي هي صفر. دونك 49850 اللي كاينه هنايا الا زدنا عليها صفر غتعطيني 49850 اللي هي الريزولطا دو ليكزارسيس. Alors j'espère bien sûr que vous avez bien compris وكنتمنى ان هادشي يكون كلشي واضح. Si vous avez des questions, n'hésitez pas, bien sûr, je serai à votre disposition. Alors, je vous souhaite bon courage. À la prochaine, Inch'Allah, nous des exercices corrigés, le CPC. Merci beaucoup, au revoir.